ازيكم عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. النهارده اول جزء من سلسله رمضانك مع منعم، ده اللي هو العبد الله يعني. وفي الحلقه الاولى هنتكلم عن فضل الصيام، فركز كده وجمع عيالك وخليهم يسمعوا الحلقه دي للاخر. النهارده هنتكلم عن عباده عظيمه جدا، عباده ربنا خصها باجر مختلف عن كل العبادات، وهي الصيام. بس السؤال، يا ترى ايه هو فضل الصيام؟ ده اللي هنعرفه مع بعض. يلا بينا نبدا. كل الناس فاكره ان الصيام هو عدم الاكل والشرب، بس المعلومه دي غلط تماما. الصيام مش انك بس تبعد عن الاكل والشرب، الصيام الحقيقي انك تصوم بلسانك، تصوم بعينك، تصوم بقلبك. يعني ما طلعش الاكل بس. تعالى جاوبك على سؤال انا متاكد انك دلوقتي قاعد بتساله: ليه الصيام عباده عظيمه؟ العباده الوحيده اللي بينك وبين ربنا، يعني محدش يعرف انك صايم ولا لا غير ربنا، فعشان كده اجرها مفتوح. تعالى نتكلم على موضوع الحلقه، هو فضل الصيام. الصيام بيكفر الذنوب. رمضان فرصه بدايه جديده، يعني باب توبه مفتوح. تخيل معايا كده ان في شهر كامل تقدر تمسح فيه ذنوب سنه كامله. رمضان ده فرصه من ربنا بانك تعيد حساباتك تاني عشان تبدا صفحه جديده. تعال نروح لجزء تاني. ان الصيام من احد عوامله انه بيربي الصبر، بيخليك ازاي تصبر. اي بيعلمك الصبر، ان انت تبقى صابر، ان انت تصوم من الفجر لغايه المغرب، بيعلمك الصبر. ف تعالوا نكمل. يعني مثلا التحمل في الجوع والعطش، والتحكم في النفس، وتربيه الاراده. تعالوا نتكلم في الإرادة. الإرادة دي إن أنت دلوقتي أنت عشان صايم أنت قدامك الأكل، فدي هي إرادة إن أنت دلوقتي قدامك الأكل قدامك الشرب، بس عشان أنت صايم فعشان كده ما ينفعش تشربها، ما ينفعش تاكله. فدي هي الإرادة، إنك تربي الإرادة، إن أنت هيبقى عندك إرادة بالحاجة دي. وتعالوا نكمل بقى برضه، اربطها لك بأمثلة في الحياة. الصبر في الدراسة. هو أنت عشان تنجح أنت بص بتقعد قد إيه بتذاكر، لازم تصبر. أنت مش هتذاكر يوم اتنين شهر اتنين، أنت ممكن تذاكر سنة اتنين تعمل دراسات عليا. فدي حاجات عايزه منك صبر، صبر في المشاكل. المشكله كده كده هتتحل، بس انت لازم تصبر في حلها، تركز. الصبر برضو يعني. وفي الصبر في الطموح، ان انت لو عندك طموح لازم تبقى صابر، صابر ليه؟ الطموح هيجي بس مش مرة واحدة، الطموح سنة اتنين ممكن 10. صبر في الشغل. هو انت لازم تصبر في الشغل، هو انت الشغل مش هيخلص مرة واحدة، ولا هتبقى مدير مرة واحدة. تعالى افهمها لك رغم صغر سني، بس انا فاهمها كويس ان الموظف مش هيبقى مدير في سنة اتنين. الموظف عشان يبقى مدير قدامه 10 سنين، 15 سنة، قدامه بيقعد فترة كتيرة جدا عشان يبقى موظف. مش تاني يوم بيصحى الصبح يلا انا بقيت مدير. حتى الطفل الصغير لما نيجي بنعلمه وهو صغير عشان يكتسب صفة الصبر، انه ازاي يصوم. حتى لو مش هيصوم لحد المغرب بس يتعود على الصبر واحدة واحدة، لغاية ما سنة اتنين هيلاقيه مرة واحدة هيصوم لحد المغرب. هو مش هيصوم مرة واحدة. الصيام برضه ليه فوائد صحية، زي انه بيريح الجهاز الهضمي. في ناس بتاكل كتير فالجهاز الهضمي بتاعها بيبوظ، بيبقى بيشتكي بيصيح. وفي ناس اصلا ما بتاكلش فالجهاز الهضمي بيبوظ. فهو انت بتفطر في مواعيد وتتسحر في مواعيد، ولو عايز تاكل بعد العشاء في مواعيد. وفي انه بينظم لك الاكل، زي ما انا قلت لك ان بينظم لك الاكل، ان انت بدل ما انت مش عارف انت متلخفن انت بتاكل امتى، بتصحى الساعه 2 تاكل الساعه 3، مره تانية بتصحى الصبح، مره تانية تصحى الساعه 5. هو بينظم لك الاكل، هو معرف مواعيد دي اكل ودي مواعيد شرب، دي مواعيد كده. هو عمال بينظم لك الاكل، ودي حاجه احنا مش واخدين بالنا منها. طب خد المعلومة دي يا سيدي، الصيام ليه جوانب نفسية، كنت تعرفها؟ الجوانب النفسية: إحساس بالفقرة مثلا، والراحة النفسية. شوف كده الراحة النفسية في الفطار، ساعة الفطار العيلة كلها متجمعة، شوف الراحة النفسية فيها. ولا ساعة السحور وانت بتتسحر، راحة نفسية. فاكرها؟ هتفتكرها قريب ان شاء الله. تفتكرها قريب ايه؟ معلش المفروض افتكرتها خلاص. او ممكن الفيديو ينزل قبل الفطار، معرفش. صار الفيديو دلوقتي بيتصور يوم التلات، فرمضان يا اربع يا خميس، فمعلش ده غلطة مني انا، معلش حقك عليا. ازاي بقى نخلي صيامنا مقبول؟ اول حاجه انك تحافظ على الصلاه في وقتها، لان مفيش صيام بدون صلاه. الصلاه في وقتها. تاني حاجه ان القران يوميا، انك تقرا قران يوميا، تحافظ على الورد بتاعك، اذا كان انت صفحه ايه، عايز تقرا جزء كل يوم اللي انت عايزه، بس يكون في ورد يوميا، في ورد يوميا اللي انت عايزه. تالت حاجة الدعاء قبل الفطار، الساعة اللي قبل المغرب دي مهمة جدا، وإن شاء الله يستجاب فيها الدعاء. تالت واحدة هي البعد عن الغلط، زي ما قلنا إن أنت من الصيام مش بالأكل وشرب بس، هو الصيام باللسان وبالإيد وبالعين وبكله وبالقلب. ده الصيام، إنك تبعد عن الغلط. وقلنا الصلاة في وقتها، والقرآن يوميا، والدعاء قبل الفطار، لأن الساعة بتاعت قبل المغرب دي يستجاب فيها الدعاء إن شاء الله. معلش بحس إن أنا بتكلم لغة عربية كتير يعني، فمعلش يستجاب. يلا. وفي
وفي النهاية رمضان ده مش فرصة جوع وعطش، دي فرصة عشان تغير فيها حياتك وتتقرب من ربنا. ايه بس الفيديو خلص. انا عبد المنعم ابراهيم، صانع محتوى، عندي 500 مشترك، عايز اعمل سلسلة عن رمضان وبدأنا فيها من الحلقة الاولى بفضل الصيام. قولوا لنا ممكن تبقى الحلقة التانية، وان شاء الله كل يوم رمضان بكل يوم حلقة في السلسلة، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم. وما تنساش لايك، كومنت حلو، اشتراك في القناة عشان تقدر تشوف الفيديوهات اللي تنزل بعد كده. ولما تيجي تشترك فعل الجرس عشان اول ما انزل الفيديو الجاي ينزل على طول. معرفش بقى هل الفيديو ده بقى ينزل قبل الفطار بعد الفطار، انا ممكن هنزله قبل الفطار، فانا حاسس هينزل ان شاء الله قبل الفطار، والسلسله ان شاء الله تنزل قبل الفطار. بس بص، ولو انت بتعرفش تدعي فانا هسيب لك ادعيه في اخر الفيديو. خلاص الفيديو خلص، سايب لك ادعيه قول وراها امين بس مش اكتر، وتعلم منها واحفظها ويبقى رضيت عنها. قبل لا تفطر ارفع يديك واثني على الله قبل لا يأذن المؤذن، واذا اذن خذ تمره وواصل دعاك او 2 أو 3 وادعو. لا يشغلك الفطور عن الدعاء، للصائم دعوة لا ترد عند فطره. واكثر الناس ضايع عليه الساعة هذه، يشتغل في السمبوسة والشوربة واخواتها وينسى الدعاء. طيب هذه الساعة لا عاد تضيع عليك. الساعة الثانية الثلث الآخر من كل ليلة قبل ما يأذن الفجر عندك أكلة مباركة اسمها السحور، والدعاء مستجاب عندها لأنها في الثلث الآخر. قل بسم الله وكل ومد يديك يا رب يا رب يا رب وادعو. وصية الأخرى والأخيرة، احرص كل الحرص على ألا يتخطى يوم من أيام رمضان وأنت لم تقرأ في شيء من القرآن. حاول على الأقل أن تقرأ جزء يوميا حتى تختم في رمضان، أو جزئين تختم مرتين، أو 3 تختم 3، أو 4 تختم 4. كل جزء يساوي ختمة.